لما يكون عندك زوج متغيرات حاول دوما دير تفريع للمتغير التابع، لان الموضوع تاعك المشكل تاعك في المتغير التابع. كي نقول تاثير الحوافز على الاداء، كي نقولك على ما تخدم تقول لي نخدم على الاداء، ما تقوليش نخدم على الحوافز. المشكل تاعك هو في الاداء. شكون اللي نفكك الاداء، ما نفككش الحوافز. هنا اذا فككت الاداء الى اداء جماعي واداء فردي، مثلا نولي عندي فرض عام تؤثر الحوافز على اداء العمال، وعندي زوج فرضيات فرعيه تؤثر الحوافز على الاداء الفردي للعمال، تؤثر الحوافز على الاداء الجماعي للعمال. في حاله ما المتغير التابع غير قابل للتفكيك، في بعض الحالات ما يتفككش، هنا لا عليه انك تفكك المتغير المستقل. اما اذا كان المتغير المستقل قابل للتفكيك والمتغير التابع قابل للتفكيك فنصيغ فرض عام. اما الفرضيات الفرعيه تتفكك على حسب المتغير التابع وليس على حسب المتغير المستقل، لانه نلقاو وكان تروحوا تشوفوا الدراسات يقول لك يؤثر الحوافز على اداء العمال، ومن بعد يقول لك تؤثر الحوافز المعنويه على اداء العمال، تؤثر الحوافز الماديه على اداء العمال. هنا خطا، الا اذا كان الاداء ما قدرش يفككوا. الاولويه اني نفكك المتغير التابع. هذه النقطه الاولى. اذا لما يكون عندك عنوان يبدا باداه الربط، دوما تكون عندي فرض عام وفرضيات جزئيه، يتم استخراج او بناء الفرضيات الجزئيه من خلال تفكيك متغيرات الدراسه. وفي حاله ما تفكك لي المتغير التابع قابل للتفكيك في الاولويه ليه لتشكيل الفرضيات الفرعيه، الا اذا كان غير قابل للتفكيك واش عليه نفكك متغير مستقل. هذه القضيه الاولى.